شوفوا اللوين اللي درت وبدلت الضفيرات، درتهم شوية قصيرين. انا غادي نسوق حريوده، ما كاينش هاد سوقيتي. شوف، نوريهم السالف. انا السالف والعقل تالف. ايا وهاد ويلي ويلي ويلي، اشنو شنو البنات تموتوا عليا بالضحك. دابا لقيتوني شققت شعري بهاد الزيت هادي من عند خوله. سيري غير سيري. ها نمشي نضربها بواحد التمحيمه يا اختي. جيت مع ماما، صاوبت ليها البروتين، من بعد نبارطاجي معكم البروتين منين، احسن بروتين اختي تقدروا ديروه. ويلي ويلي، مع المهم. الشمس كي ولا شعري ولا مهدهد. شوف، اجيو تشوف حريوده. هاي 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 هاي، شكون هادي؟ تهدهد لي الشعر. شكون هادي؟ بغيت شوفي شوفي انا داك الدش ولا. ايوا تبارك الله، هي اللي بعدتي القسم منه. اول مرة غيطول لي الشعر. وما تبقايش تقربي ليه. جيت. جيتي تيتي، جيتي واعرة. تيتيزا امامي. انت مازال صغيرة بنيتي، تتكبري وندير لك ديري بحال جداتك. البروتين وندير. اه يا ربي. الكبيدات، شوفوا الصراحه، كيف ما كتعرفوا دابا راكم شفتوا، الحمد لله، اللهم لك الحمد، حمزة غلاض وربى صحيحته ولا كياكل وارتاح، والفضل كله كيرجع لبودي ماكس. هاد الاقراص هادو، هاد ال produit هذا تقريبا دابا شهر ولا شهر وسيمانه باش حمزة كيستعملو، وبيني وبينكم حتى انا بغيت نولي نستعملو، حيت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كيعطي النتيجة ديال الغلظ فعاله لواحد الدرجه، دغيا كتغلاضي. واحسن حاجة باش تكوني مرتاحه، هذا راه طبي 100%، طبي، عنده الترخيص ديالو، قريب ان شاء الله غادي يتحط في الصيدليات و les parapharmacies. ها انتم راه ما كاينه ما والو، عنده الترخيص ديالو من عند الوزاره. voilà، ها هما الاقراص. انايا غادي نولي نبداه، نولي نشربو باش نزيد شي شوية في الوزن حيت ضعافيت. المهم حمزه، اجي اج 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 اجي، كتلاقى انت وديك نسيبتك كتبقاو غير على الضحك. بسم الله. بودي ماكس عاوتاني بودي ماكس. هذا الكبده راه كتاخذوه جوج المرات في النهار. بسم الله. شوفوا، هذا طبي 100%، ما عندكم الناس تخافوا ما والو، عنده الترخيص ديالو. وشوفوا كتبان النتيجة دغيا. دابا بالله عليكم يقولوا لي واش حمزة ما جاكمش غلاض؟ لا ولكن زوين زوين. بسم الله. بسم الله. انا شوفوا كتغلاضوا الغلظ الطبيعي باش نقولها لكم، ماشي كتنفخوا ولا لا. هذا كتاخذوه ساعة قبل ما تاكلوا في الصباح، عرفتوا؟ واعر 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 واعر. شهر دابا باش كيستعملوا النتيجه. انا عطاني حبوبه نغلاض. خلي دي. عافاك، عافاك، بغيت نغلاض شويه. اشو تبارك الله، ولكن راه حمزة راه كنضعف، كنت بزاف مؤخرا تبارك الله، عرفتو تبارك الله. كيعطي واحد الطاقة واعره. اه والله الا واعر الكبيدات. هاد بودي ماكس خطير خطير. نتوما عارفين ملي كنقول لكم شي حاجة خطيرة، تخيلوا معايا راه بقوة ما زوين وبقوة ما المفعول ديالو ما شاء الله دغيا. واحسن حاجة اللي زوينة اللي غترتاحوا فيها نتوما، كيف ما قلت لكم انه عند الترخيص ديالو، ان شاء الله قريب غيتحط في جميع الصيدليات و les parapharmacies. زيادة على ذلك ما كاينعش، وزيادة على انه في مده قصيرة كتغلاضي، ماشي كتنفخي ولا كتغلاضي غلط طبيعي. دابا انا رب الصراحة بغيت نزيد شويه، ولكن قال لي حمزة لا، قال لي انا جربته دابا راه تبارك الله كيفتح الشهية بزاف، كيولي يوكل، كتاكلي ما شاء الله وكيعطيك واحد الطاقة زوينه. الا بغيتي تكوموندي غنخلي لكم la page، كومونديوها البنات، ها هو ديروا له screen وجربوا. كتاخذوا جوج في النهار واعر. في story اللي مور هذا انا غادي نحط لكم المكونات ديالو باش نصاوب ولمن كيصلح ولمن ما كيصلحش. المهم هادشي كله الكبيدات غادي نخلي لكم معلومات عليه اكثر في story الجاي. ولا بغيتي تكوموندي الكبيدات كومونديه من هنايا، ان شاء الله توصل النتيجة اللي بغيتي. فبما انه اليوم الروتين ديالنا ديال الدار، قبل ما نمشي نضربها بواحد تحمحيمه، كيف ما كتعرفوا راني دايرة الزيت شاقه به شعري مزيان. ها نتوما راني دايرة هذا ياكو باش ما نوسخش الفولار. فراسكم هادي الكبيدات ضروري خصها تكون عندكم. غتقولوا لي انا هذا راه موجوده، لا ولكن ماشي بحال ال qualité هادي. هادي واعرة واعرة وفيها بزاف ديال الريوس. شوفوا ماشي بالضرورة كاع ديري la vapeur باش تنقي نيفك، راه تقدريها فاش تكوني جالسة بحال هكايا راه كتنقي تبارك الله. عرفتي شحال كتخرج؟ ديروا هذا الراس هذا، ها ملي تكوني جالسة بحال هكايا تبغي تنقي تبقاي دير كتطلع لك، عرفتي شنو هو؟ تطلع لك يا اختي كاع داكشي. والله ما نكذب عليك، واعرة كبيده. وهذه راه l'origine ديالها، ماشي بحال دوك les copies. خصكم توليو تعرفوا منين تقداو الحاجه، راه خصكم توليو تعرفوا منين تقداو الحاجه. بغيتي ديري لا، قلت لكم واخا بغيتو ديروا la vapeur ديروه مزيان، كيفتح المسام ولكن الا كنتو مش يعني مشغولين ولا ممساليينش ولا عندكمش الوقت وبغيتي تنقي الوجه ديالكم، تقدروا ديروها، ماشي مشكل. اي تغسلي وجهك مزيان ومن بعد تقيدو. ها هو الفلتر مشى، ها هو جا، ها هو مشى. في الاخر غادي نصور لكم تشوفوا. ها تبقاو تركزوا على هاد البلايص. وهذه كبيدات والله الا واعره، هذه واعرة واعره. ها هنايا، هنا هنا، هاد البلايص، هاد البلايص. ويلي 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 ويلي، شوفوا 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 شوفوا، هاي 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 هاي، شحال كتحيد. بيني وبينكم اختي واعرة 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 واعره. هذه خصها تكون عندك، خصها تكون عندك. عرفتي يا اختي. ودابا جيت ن partager معاكم هادو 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 هادو، وحده منهم ولا بثلاثة ولا جوج ضروري يكونوا عندك. شوفوا، الا كنتي تتحماقي على شي حاجة سميتها تبقى فيك ريحه فنه ورويحه طبيعية وتعطي منك ريحه غزاله، هاد ال déodorant هادي naturel ديال طاهري بارفان واعرة يا البنات، واعرة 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 واعرة، مصابه في laboratoire 100% طبيعيه. انا مستحيل نشارك معكم شي حاجة اللي ما كانتش طبيعيه، طبيعية 100%. عرفتوا ما كتكحل، بالعكس هي كتبيض لكم هنايا هاد البلاصة هادي تتبيضها، ما كتسدش لكم المسام، بالعكس ما كتكحلها ما والو. واعرة واعرة واعرة. انا هادي اللي كنستعمل بزاف حيت vraiment كتسطيني. ها هي ديال الخوخ، ها هي ها هي. كيف ما قلت لكم الكبيدات، هادي حسن من déodorant داك التخربيق. انت راه ما كاينش اللي كيكحل لهاد البلايص هادو من غير داك les déodorants داكشي. اصلا انا ما كتعجبنيش الريحة ديالهم، انا عزيزي ندير شي حاجة طبيعيه، فهمتيني. هادي راه واعره، واحد الريحة فيها، شوفوا ليا شوفوا ليا، راه كترطب وكتعطي واحد الريحة وكتبيض. شوفوا شوفوا، عرفتي هادي تغسلي مزيان مور الدوش، ولا كنتي باغا تخرجي ضروري ماشي تكوني عرقانه وتجي ديريها، لا غلط. غتغسلي بالصابون والماء، تغسلي مزيان وتنشفيها.